فقرتنا لليوم أيها الأصدقاء هي عبارة عن خلية عندما نكتب فيها كلمة بوك تتلون بلون أحمر، عندما نكتب فيها كلمة موف تتلون بلون أخضر، عندما نكتب فيها أي شيء على التعيين كلمة بوك كلمة سيزبوف تأخذ خلفية زرقاء. هذه هي الأسطر البرمجية الخاصة لهذه الفكرة. لنرى عندما نكتب هنا كلمة أوكي إنها لا تتلون لأن البرمجة موجودة أننا عندما نكتب نقف نحدد هذه الخلية. نلاحظ أن أي عملية تحديد نحدد هذه الخلية أو نحدد مجال معين ونطلب منه التنفيذ، فإذا تنفذت. أما عندما نكتب كلمة بوك نلاحظ لا تتلون بلون أحمر، أما عندما نحددها ونطلب التنفيذ تتلون بلون أحمر. ما هي الأسطر البرمجية؟ عبارة عن متغير، ونقول بحلقة أن أي عملية تحديد موجودة للخلايا إذا كانت الخلية المحددة أو المجال المحدد قيمته يشابه ما هو موجود بوك بنجمة قبل ونجمة بعد، فإذا يمكن أن نسجل أي نص. إذا تحقق الشرط يتم التلوين باللون الثلاثة أي أنه لون أحمر، وعند كان النص فيه موف فإذا تأخذ اللون الأربعة أي اللون الأخضر، وإذا كان القيمة التي هي موجودة لا يوجد لها شرط أم أنها تأخذ اللون الأبيض أي أنها غير تحتوي على أمر معين. أما عندما تكون عكس اللون الأبيض فإذا تأخذ لون 5 اللون الأزرق. هذه هي البرمجة لدرس اليوم من البرامج الجميلة جدا إننا نتحكم بما نحن نكتب لكي يكون للمستخدم استجابة أننا نعرف ماذا تم التسجيل. معكم المبرمج جورج جوزيف قصنصوم. نتمنى أن تكون الدروس التي ترسل يوميا مفيدة لكم. نلتقي يوم غد إن شاء الله بفكرة برمجية جديدة. إلى اللقاء.